عسلامة ومرحبا بكم في قناتكم تونسية في إسبانيا كويزين أم محمد. إن شاء الله كلكم تكونوا بخير. اليوم جيتكم بوصفة تونسية بحتة الناس تحقوها ياسر في المناسبات ولا في ساير الأيام باش نعملوا مع بعضنا خبز طابونة في الفور. يجيكم تقريبا كما خبز الطابونة اللي نطيبوه في الجوجة، ولكن قبل ما نبداو في الفيديو متاعنا نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبداو بسم الله في الوصفة متاعنا. هنا في البول متاع العجينة كيما تنجموا تعجنوها العجينه نتاعكم في العجينه كيما تعجنوها في القصعه عادي، ما يقلقش. حطيت 750 غرام فرينه، زدت عليهم 250 غرام سميد ارطب، خلطتهم الكل مع بعضهم. هوني نضيف عليهم 100 مليلتر من زيت الزيتونه، نبسس السميد والفرينه متاعنا مليح مليح بالزيتونه. انا هوني استعملت المغرفه نتفقها شويه، انتم هاوكا بيديكم. تنجموا تبسوه باش الحبات متاع السميد الكل والفرينه يتبلوا بالزيت ويجينا الخبز متاعنا بنين. هوني بعدكش باش نضيفوا عليه 10 غرامات من الخميره الفوريه، الخميره الجافه متاع الخبز، و4 غرامات سكر ولا مغرفه صغيره سكر. اللي مش تستعمل ولا عندها الخميره التريه هذيك المكعبات اللي يبيعوها، تستعمل مكعب فيه 25 غرام. هوني ضفت عليها السينوج. تنجموا تزيدوا افاح الخبز المخلط ولا سينوج وجلجلان ولا جلجلان بركة، ولا تستحفظوا بها من غير الفاحات، حاسين وجود بالموجود. زدت عليها نص مغرفة صغيرة متاع خميرة حلويات، وبطبيعة الحال ما ننساوش الملح. حطيت مغرفة ونص من الملح المغرفة صغيرة، وحطيت 200 مليلتر ملح اللي بالدافي، والباقي هو في السوائل الكل في الكل باش نستعملوا 500 مليلتر. هوني حطيت 200 مليلتر حليب دافي، وباش نكمل بالماء الدافي. انا قد العجينه متاعي استعملت لها 500 مليلتر من بين الحليب والماء، وانتم كالعاده كيف ما نقول لكم ديما على حسب الفرينه والسميد اللي تستعملوها. فما فرينه وسميد يشربوا، فما فرينه وسميد ما يشربوش، دونك تقعدوا تتبعوا طباع هكاكا. هنا نخليوها تتعجن على قليله 7 دقائق، وكان باش تعجنوها بالليد ما تقلش على 12 دقيقه. نعجنوها مليح مليح ونعرقوها حتى لين تبدا تترشق. كما شفتوا القوام تاع العجينه متاعنا كيفاش. هوني نغطيوها ببلاستيك غذائي ونزيدوا عليها منديله تويك الدنيا سخونه شويه، نخليوها ترتاح ما بين 30 و 45 دقيقه حتى لين تتضاعف العجينه متاعنا وتخمر. ما شاء الله كيف ما تشوفوا قداش تضاعف وقداش خمرت العجينه متاعنا. هوني نديغازيوها ونهبطوها من البول، وباش نبداو نقسموا فيها نعملوا بودان هكايا ونقسموا الخبيزات. بالنسبه لي مش تشوفوني عملت الخبيزات صغار شويه على حسب الاطبقه نتاع الفور اللي عندي. انتوما لو كان باش تعملوا طبق ولا عندكم طبق الفور نتاعكم يكون كبير تعملوهم خبزات كبار، وعلى حسب الرغبه نتاعكم زاده. هوني نبداو نكوروا في العجينه نتاعنا، وضروري جدا ان نغطيوها كسوا ببلاستيك غذائي ولا بمنديله. مهم جدا انها نغطيوها باش العجينه نتاعنا ما تشيحش، ونخليوها ترتاح 10 دقائق. والفور قاعد يسخن على اعلى درجه، والنار تكون تشعل من الفوق ومن اللوطه. ان شاء الله الامور الكل نكون وضحتها لكم. وبطبيعه الحال اذا عندكم اي استفسار ما تنسوش تخليوا لي في التعليق، وانا ان شاء الله نجاوبكم. تويكا باش نبداو بالكرة متاع العجينة الأولى اللي كورناها، نبداو نفطروا فيها ولا نحلوا فيها بطبيعة الحال بدون إضافات، لا زيت لا فرينة لا سنيد لا حتى شيء، كيف ما هي على البلان دو ترافاي. نبداو نفطروا فيها بشوية بيدينا ولا بالقلقال. بصراحة القلقال ولا الحلال ياسر يسهل علينا العملية باش نفطروا الخبزة. هكايا بشوي بشوي نبداو نتبعوه. كما قلت لكم انا عملت مخبيزات صغار على حسب الطبقه نتاع الفور اللي عندي، وانتم اعملوا الحجم اللي تحبوه. بصراحه وصفه الخبز هذه ياسر طياره تواتي العيد مع المشوي، مع الهريسه، مع السلطه مشويه، بطبيعه الحال زاد مع الملوخيه. واحنا التوانسه مع الخبز طابونه معروفين. هذا السمك نتاع الخبيزه نتاعنا كيفاش يكون. نحطها في البلاتو متاع الفور اللي كنت غلفته بورق الطهي من الاول، ونخليوها على جنب، ونكمل نحل معكم خبيزه اخرى بنفس الطريقه. وكالعاده ما تنساوش ديما باقي الكريات متاع العجينه تغطيوهم مليح باش ما يشيحولناش من الهواء. نفطروا الخبيزه متاعنا هكايا باليد، ومن بعد بالاستعانة متاع القلقال نحلوها. ولكن باش ندلل عليكم ما تنسونيش من لايك للفيديو، تعليق مزيان كيفكم يشجعني ويحفزني، ولو كانك مش مشتركة اختي في القناة مرحبا بك، الاشتراك مجاني. هوني حليتو معكم الخبيزة الثانية كيف شفتوا السمك متاعها كيفاش. نحطها حتى هي في طبق متاع الفور ونغطيها ونخليها ترتاح
تقريبا 10 دقائق زادا ما هوش برشا. الفور يخدم الكوجينه سخونه، وكما قلت لكم لولهي بطبيعتها الدنيا سخنت ما شاء الله. نغطيوها بطبيعه الحال بالمنديله ونخليوها ترتاح مدة 10 دقائق، ونكملوا نحلوا باقي الخبزات الكلهم بنفس الطريقة. فهمتوا؟ ديما نحطوا زوز 3 بلاطوات هكاكا باش تسهل علينا العملية. طويكا باش نحطوا الخبيزات نتاعنا يطيبوا، نشد ماء عادي من السبالة، نبلوهم هكاكا شوية ولا ندهنوهم بالماء، وبعدك نثقبوهم مليح بالفرشيطة. الطريقة هذه البلانة متاع الماء كيما الخبز وقت اللي يجيو مش نلصقوه في الجوجة، كيف حتى هو يبلوه بالماء ويلصقوه في الجوجة. احنا هوني نبلوه بالماء كي نجيو باش ندخلوه للفور. هوني دخلتهم للفور كما قلت لكم يشعل من فوق ومن اللوطة من غير فونتيلاتور. ما نعرفش تجربتي انا في الخبز هكا يجيني خير من غير فونتيلاتور. هذو مخبيزاتنا بعد ما طابوا وخرجتهم بصراحه الاضاءه ظلمتهم، راهم ما شاء الله الريحه نتاع الزيت والسميد نودكم وما نشاهيكم. بالحق جربوها الوصفه في العيد ودوا بها عائلاتكم ورحموني على والدي، وخلوا لي بطبيعه ارائكم في التعليق. زادا بعد دوبا ما نخرجوا الخبز متاعنا من الفور مهم ياسر نغطيوه باش يبقى لنا طري باش ما يشيحش. حسيل وكل خبيزة تشهي وحدة ديريكت بتاع كسكروت هريسة وطن. نكمل نطيب باقي كمية الخبز الكل اللي عندي بنفس الطريقة. هوني بعد ما طيبت الخبز الكل بسم الله ما شاء الله ما نحكي لكمش على ريحة الدار كيفاش فاوح فيها الخبز. قسمت معاكم خبيزة حبيت نوريكم من داخل كيفاش بتبيع خبز كيف هكا ضروري جدا باش نحطو معاه صحين زيت زيتونة وصحين زيتون وفلفل مسير. نبداو نغمسوا الخبز السخون مع الزيت يا سلام ولا أروع. وهذه وصفتنا كانت لنهار اليوم، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وتما بقى لي كيفاش نقولكم في بنة اخرى ووصفة اخرى، والسلام عليكم.